السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرة أخرى نلتقي في فقرة جديدة مرتبطة بالخرجة الجيولوجية. إذن bonsoir mes élèves, aujourd'hui nous allons entamer le quatrième paragraphe concernant la réalisation d'un profil topographique. Comment on va réaliser un profil topographique? أو الجانبية الطبوغرافية. Le profil topographique est une section représentée par un plan vertical de la surface topographique. الجانبية الطبوغرافية هي مقطع ممثل على مستوى عمودي، يعني على ورق، ولكن كيعطي واحد الشكل نعم عمودي لمساحة طبوغرافية. إذا ننجز الجانبية الطبوغرافية على ورق مليمتري باتباع المراحل التالية. On trace un segment reliant deux points A et B. نرسم قطعة تربط بين نقطتين A و B على مستوى الخريطة الطبوغرافية، وبالتالي ما كنرسموش الخريطة الطبوغرافية كلها، بل فقط جزء من الخريطة الطبوغرافية لتمثيل تضاريس معينة من الخريطة. ثم نحدد قيم الارتفاع، يعني كنحددو لي بوان كوتي ديال منحنيات المستوى. كل منحنى مستوى غنحددو نقطة الارتفاع ديالو على مستوى تقاطع هذه القطعة ومنحنيات المستوى. ثانيا on trace deux axes perpendiculaires sur un papier millimétrique. نرسم محورين متعامدين على ورق مليمتري. محور يمثل سلم الارتفاع، ومحور أفقي يمثل سلم المسافات أو الأطوال. احنا عندنا الغرض بليشيل دي زوتور اللي هو سلم الارتفاع، إذا محور عمودي خاص بالارتفاعات هو اللي عندنا به الغرض. ثالثا on projette les différentes altitudes sur le papier millimétrique tout en respectant l'échelle des hauteurs. نسقط جميع نقط الارتفاع على ورق المليمتري أمام القيم ديالها. غادي نشوف في التطبيق الموالي كيف سنقوم بإسقاط هذه النقط. رابعا نربط بين نقط الارتفاع، يعني نربط بين هذه النقط المسقطة على الورق المليمتري والتي تمثل الارتفاعات بخط متصل. خامسا نسجل على الورق المليمتري جميع المعطيات المرتبطة بالمقطع الطبوغرافي بما يخص l'échelle des hauteurs, l'échelle des longueurs, le titre de la carte, les points particuliers sur la coupe الود ou la colline. إذن هذه المراحل ديال إنجاز الجانبية الطبوغرافية. نمر إلى تمرين تطبيقي. Nous avons devant nous un exercice d'application. Le document ci-dessous présente un extrait de la carte topographique. إذن هذا فقط مقطع أو جزء من خريطة طبوغرافية. إذن هذا المقطع كنلاحظوا فيه منحنيات المستوى، كان هناك نقط الارتفاع ما كاملاش خصنا نكملوها، وعندنا إحداثيات كيلومترية كتلاحظوها، إحداثيات كيلومترية على مستوى محور الأراتب ومحور الأفاصيل. كذلك هنا اتجاه خريطة الشمال ثم السلم اللي هو 1/10,000. إذا حنا غادي نرسمو الجانبية الطبوغرافية ما بين نقطتين A و B، وبالتالي خصنا نربطو ما بين نقطة A و B بواسطة قطعة، يعني قطعة غنرسمو قطعة مستقيمية ما بين A و B. أولا السؤال الأول حدد فارق الارتفاع على مستوى الخريطة. إذا فارق الارتفاع أترجع المقطع اللي عندك وتحاول تحدد نقط الارتفاع شحال هو فارق الارتفاع ليكويديستونس. ثانيا ما هي أو حدد اتجاه A بالنسبة للنقطة B، أو حدد تواجد A بالنسبة للنقطة B. ما معنى؟ يعني كتحدد الاتجاه ديال A انطلاقا من الشمال اللي معطيلك، واش A توجد شرقا بالنسبة ل B أو غربا إلى آخره. ثالثا calculer la distance réelle entre le point A et B. يعني درنا تمرين سابقا حول تحديد المسافة الحقيقية بين نقطتين. إذن كذلك
كترجع كتاخد المسطرة ديالك، كتحسب المسافة المسطرة وتستعمل السلم، وبالتالي ستجيب على هذا السؤال الثالث. رابعا la ligne pointue représentée par un watt précisez en justifiant votre réponse le sens d'écoulement des eaux. يعني كاين واحد الخط ازرق كيمثل اون ريفيير ولا ان واد، حدد بتعليل جوابك ما هو اتجاه مجرى الماء، من اين سيجري الماء، حيث غترسم الجانبية غيبان لك فين غادي ياخد الماء لو سونس ديالو، واش من النقطة الفوق لتحت ولا من تحت للفوق. خامسا انجز الجانبية الطبوغرافية باتباع المراحل. نعم هي. اذا دابا هنا لا رياليزاسيون. اذا لاحظوا معايا هنايا عندكم المقطع هو A et B entre deux points A et B. كتلاحظوا هنا عندكم نقط الارتفاع كاملة، وبالتالي نتوما فاش غتحطوا الورق المليمتري على A B غترجعوا وتحطوا هاد نقط الارتفاع في التقاطع ديال القطعة مع منحنيات المستوى. اذا حنا خدينا الورق المليمتري ديالنا، هنا عندنا هنا ان تري qui est vertical ou un trait qui est horizontal. Le trait ou la ligne verticale représente l'échelle des hauteurs, ou la ligne horizontale représente l'échelle des longueurs. Les points rouges, ce sont les points côtés ou les altitudes. نلاحظوا هنايا إذا إلا كان هذا لو بوين سي 70 ça veut dire A c'est 60. 70, 80 mètres, 90 mètres, 100 mètres, 110 mètres, 110. Hein, ça continue, 110, c'est 110. Ici, 100 mètres, parce que la corde de niveau est continue. Voilà, daïra. Bien 190, 80, 80. On passe, on va représenter les altitudes. Les chiffres ils sont représentés sur ce trait, ça veut dire les points côtés ou là les altitudes, les points d'intersection les points d'intersection entre les courbes de niveau et le segment AB, ce sont les points d'intersection. On va les représenter sur le bout haut du papier millimétrique. يعني كنمثلوا هاد نقط التقاطع في الجزء الأعلى من الورق المليمتري، يعني نقط التقاطع باش يسهل علينا الإسقاط. إذا من بعد الإسقاط ديال النقط هما سيتم إسقاط عمودي، سننجز الجانبية الطبوغرافية ثم نحدد الاتجاه ديالها. وهذه هي الجانبية ديالنا الطبوغرافية النهائية. إذا ضروري نتبعو جميع التعليمات اللي عندنا تمايا في المراحل.